اهلا وسهلا، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غنصايب لكم حريشات صغار بطريقه مبسطه ومقادير مضبوطه اللي غتنجح لك بها الحرشه وغتبقاي تصاوبيها دائما للفطور او للكوتي. بالنسبه للمقادير كنحتاجو سميده رقيقه، ملعقه كبيره ديال السكر، كاس الا ربع ديال الزيت، ملعقه صغيره ديال الملحه، نص باكيه ديال الخميره د الحلوى وسكر فاني، وعندي 3 الكيسان ونص ديال الماء دافي، الكيسان ديال العنبه. نبداو نغربلو السميد. انا عندي هنا في السميد 5 الكيسان ديال العنبه، نغربلوه مزيان لا يكون فيه شي حاجه. وبالنسبه للمقادير راه نسيت ما درتش فيها الخميره د الخبز، ملعقه صغيره اللي غنبدا نعجن تفكرتها وراه زدتها في الاخير، غتشوفوها في التصوير. صافي نستمروا حتى نغربلوه كامل كما كيبان لكم هكا. كتجي الحرشه ساهله في التحضير والمقادير مضبوطه. صافي ملي غربلته زدت ليه الزيت كاس الا الربع، وبديت كنبسس به هذاك السميده كامله باش تنسجم الزيت مزيان مع السميده وتجي الحبات ديال السميده كلها مشربه بالزيت. اللي بغى يصايب الحرشه ديالته بالسميده واللي بغى يصايبها بالدقيق ديال الزرع اولا بالتشيشه، كاينين انواع ديال الحرشه. انا بديت لكم دابا بالحرشه ديال السميده، مره اخرى نقدم لكم ديال التشيشه ولا ديال الزرع، كلهم كيجيو زوينين وبطريقه سهله ومبسطه توجديهم للكوتي ولا للفطور لوليداتك. كتجي سهله في التحضير هكا كما كيبان لكم. ملي ساليتها كامله دخلت فيها داك الزيت كامله، زيت منها شويه باش نبقى نديرها للحريشات اللي غنبغي نطيبهم. صافي نبدا نضيف المكونات الاخرين. عندي ملعقه كبيره ديال السكر، انا كنعاود لكم المقادير اللي ما سمعش شي حاجه. ملعقه صغيره ديال الملحه، وملعقه صغيره ديال الخميره، خميره الخبز تكون طريه ولا هذه ديال الحبوب، ملعقه صغيره ديال خميره الحلوى اولا نص باكيه، وشاصيه ديال الفاني كامل. هاد الفاني كيعطيها واحد النسمه زوين وكتجي الحرشه ديالنا من السما بالريحه د الفاني كتجي زوينه. كنبقاو نضيفوا الماء بشويه بشويه. انا 5 د الكيسان ديال السميده كنضيف ليه 3 د الكيسان ونص ديال الماء دافي، كاس ديال العنبه. والماء عاوتاني كيبقاو على حسب النوعيه ديال السميده اللي استعملتي. ممكن حيت كاينه السميده اللي كتشرب بزاف وكاينه السميده اللي ما كتشربش. المهم غنخلطوها، غير كنخلطوها ما كنعجنوهاش، كنخلطوها غير بالاطراف الاصابع ديالنا حتى كنشوفوها تدخل فيها الماء كامل ولات شويه خفيفه. صافي ونخليوها تشرب على خاطرها، واخا تبان لكم راه فيها الماء بزاف غير خليوها تشرب شويه عاد نبداو نطيبوها باش كتجي الشيشه وما تجيش قاصحه. هايدا شتي كيبان لكم فيها الماء هكا، نخليوها دابا تشربهم شويه عاد نبدا نطيبهم. صافي ملي تشربات شويه الماء بديت كنهز العجينه ديال الحرشه، كندوزها في داك السميده اللي بسست بالزيت وكنديرها في المول وكنضغط عليها مزيان باش تشد ليا داك الشكل ديال المول. هاد المول ديال الحرشه اللي عنده هذا يصايب به كتخرج الحرشه زوينه، واللي ما عندوش كيدوزها هكا دابا في السميده اللي مبسه وكيحطها فوق الطاوله ولا سطح العمل ديالو كيضغط عليه مزيان بيديه وكيهزها بسباتيلا ولا مقله. واللي عنده المول يستعمل المول حيت كيجي سهل في الخدمه. ولا بغيتو عاوتاني حرشه تكون غليظه كتهزو كميه كبيره د العجين كدوزوها في داك السميده، ولا بغيتوها رقيقه تهزو غير شويه. يعني نتوما كتحكموا في الحجم اللي بغيتو فيها الحرشه ديالكم. انا هكا صوبتهم موين
هاد 5 د الكيسان هكا ديال السميده كنخرج فيها ما بين 8 د الحرشات حتى 10 د الحرشات صغارين. هذاك الشيء اللي كيخرج ليا فيه. وملي غتبغيو طيبوهم خصك تكون مقله سخونه باش ما يتلصقوش ليكم ولا شي حاجه. وممكن تستعملوا اي مقله عندكم، هاد المقله ديال الطيفال او الجرانيت او لا مقله ثقيله العادي اللي كنوجدوا بها المسمن، اي مقله عندك ممكن تستعمليها. وملي كديري ليها هاد السميده البسه ديري ليها الكميه الكافيه، ما تكثريش باش ما تبقاش لك في المقله تبقى تحرق. ومنين نطيبها هكا تحمر ونحيدها راه كنولي كنمسح المقله من داك السميد كامل مفرتت في الجناب باش ما كيتحرقش وكيعطي اللون خايب في الحرشه. هكا دابا غير كتنشف كنبقى نقلبها وكنخليها حتى كتحمر على خاطرها. هي ونخليكم مع الفيديو راه واضح كيفاش كيطيبوا. صافي كما شفتوا معايا في الفيديو ملي تحمروا ليا وطابوا ليا دوك الحريشات هزيت المقله مسحتها من داك التفرتيت ديال السميد وخديت العجينه عاوتاني دوزتها في السميده المبسه بالزيت ودرتها في المول وضغطت عليها وخليتها طيب في المقله نفس الطريقه كتعاود. خليكم مع الفيديو وراه واضح وباين كيفاش كيطيبوا، طريقه سهله ومبسطه وتوجدوهم دغيا دغيا كياخدوش منك بزاف الوقت. خليكم مع الفيديو.
ساليتهم كيجيو زوينين. كنتمنى يعجبكم الفيديو، وما تنسونيش من اللايكات ديالكم والاشتراك في القناه والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد.